بنتسأل دايما عن حاجه اسمها كهرباء زياده في المخ، او ناس بتقول لنا يا دكتور انا عندي كهرباء زياده في المخ. الحقيقه الاسم العلمي لمثل هذا هو اسمه الصرع، بنقول احنا عليه الصرع، واحيانا نقول عليه تشنجات تقريبا للمعلومه، او يتقال احيانا اضطراب في كهرباء المخ. طيب ايه معنى الكلام ده كله؟ ايه معنى ان كهرباء المخ اضطربت؟ هو في كهرباء اصلا طبيعي في المخ؟ يعني الوضع الطبيعي ان في كهرباء في المخ والكهرباء دي حصل فيها اضطراب؟ ايوه، هو دي اجابه السؤال فعلا. احنا المخ بتاعنا بيتكون من ملايين الخلايا اللي بتصدر اشارات كهربائيه، تحرك ايدينا، تحرك رجلينا، وغير ذلك، او تحس، تشوف، تسمع، تنقل الاحساس من الجلد مثلا او الابصار من العين وتوصله الى المخ. مطلوب من المخ ان هو يستقبل هذه الاشارات كلها ويرسل هذه الاشارات كلها، وفي نفس الوقت كل مسار يكون ماشي لوحده. يعني في عصب جاي من منطقه معينه في المخ رايح لصباع، هيحرك هذا الصباع بس، مش هيحرك الايد كلها. طيب لو اضطرب هذا العزل او اضطربت المسارات دي، بنسميها بؤره صرعيه، مكان ابتدى يطلع الكهرباء بطريقه غير منظمه، فابتدى يحرك الايد كلها، يحرك الايد والرجل، يحرك الايد مع البق، يبقى اسمها ايه؟ نوبه صرعيه، تبدا فجاه وتنتهي فجاه. دي الهول مارك، يعني الحاجه الكبيره الملحوظه اللي منها الدكتور كتير بيشخص ان دي نوبه صرعيه بدون الفحوصات، انها نوبه في الوظائف المخيه بدات بطريقه مفاجاه وتوقفت بطريقه مفاجاه، والمريض بعدها رجع طبيعي تماما، ممكن بعدها بفتره. طيب النوبه دي لازم تكون حركيه؟ يعني لازم تكون تشنجات حركيه؟ لازم الصرع ده يكون حركه غريبه البني ادم بيعملها؟ لا، ده ممكن تكون نوبات حسيه، يعني ممكن تكون بصريه، ممكن تكون سمعيه، يسمع اصوات يعني او يشوف حاجه، ممكن يكون بيحس بتنميل في جنب جسمه فجاه، يقعد شويه بعدين ينتهي، ده نوبه صرعيه. ممكن تكون حاجات نفسيه، وساعات بنقول سايكوموتر، يعني ايه؟ يبقى قاعد مع الناس وبعدين يقوم يمشي ويقعد تاني، وتساله انت عملت ايه، ما ياخدش باله ان هو قام ومشي، من المشي اثناء النوم مثلا. كل دي نوبات صرعيه، اضطراب في كهرباء المخ، في كهربيه المخ. فبالتالي الصرع موضوع كبير، وممكن ناس كتير تكون بتعاني منه. بعض انواع الصرع مثلا مشهور، بعض انواع الصداع، ولذلك تستجيب لادويه الصرع. فالمقصود ان اللي بيجي له اي عرض من الاعراض دي او يشك، هو مطلوب منه يزور الطبيب بتاعه، يطمئن هل هو محتاج علاج معين للصرع، او محتاج ان هو يدخل في بعض الفحوصات المعينه يجريها علشان يتاكد من تشخيص حالته، ولا الامر ايه، يعني يصل الى تشخيص يرسى عليه، يعرف هو عنده مشكله ولا ما عندوش مشكله، ولو عنده مشكله المشكله دي ايه. ارجو اكون افدت حضراتكم، وشكرا لكم.